حقيقة كانت من أميز الرحلات التي جربتها في نجد. شكرا للدكتور أحمد العرفج، شكرا لمحافظ الغاط ومندوبه وكل الذين استقبلونا، ولجمعية الأمومة والطفولة، وشكرا للأخوان الذين رافقونا في الرحلة في هذا المنتزه الجميل في نفود الثويرات وفي الغاط نفسها وفي المناطق. وحقيقة يصدق فيهم قول الشاعر: يا ضيفنا لو زرتنا لوجدتنا نحن الضيوف وأنت رب المنزل. شكرا جزيلا. استمتعنا بهذه الرحلة مع الدكتور أحمد العرفج، واستمتعنا بالصحبة. قد تكون الصحبة أجمل من الرحلة حقيقة، والإخوان والأخوات الذين كانوا معنا استمتعنا بصحبتهم. الشكر الجزيل، كل الشكر لكل القائمين والمنظمين على هذه الرحلة. كل الجروب كان مبسوط بالرفقة الطيبة، بالاستقبال الحلو، بالبلدة السكينة الجميلة الرائعة بأهلها ومكانها وخضرتها وجمالها. طبعا نحب نوجه الشكر لأهالي الغاط على هذه الحفاوة والاستقبال. أحرجنا من ما رأيناه من كرم وحفاوة واستقبال. شكرا لهم جميعا، ولمحافظ الغاط الذي وجه باستقبالنا أجمل استقبال. وشكرا للصحبة التي رافقتنا في هذه الرحلة، كانوا صحبة بشكل عام صحبة رائعة. سعدت حقيقة بالتعرف عليهم والجلوس معهم والتبادل الأحاديث. تشرفت اليوم بالخروج مع نخبة من الإعلاميين والإعلاميات، وأشكر محافظ الغاط على كرم الضيافة وحسن الاستقبال، وإن شاء الله نوعدكم بزيارة جديدة في الأيام المقبلة. صحبة خيرة وأهل البلد خيرين، والمنظمين وجميع من اشترك في هذا الحقيقة أعتبرهم مكسب كبير لي أنا الصراحة.